فيه العمليه. مشيت في الصباح la clinique، وقبل منها كنت مشيت، فاش مشيت عند الطبيبة وقالت لي النهار فوقاش غديري العمليه، صيفطتني لواحد laboratoire اللي مشيت خديت عندهم rendez-vous انني comme quoi راه الصباح ديال النهار الفلاني عندي عمليه، غيحيدوا لي واحد الجزء من الثدي، يعني واحد الولسيسه، وغيصيفطوها لكم للمختبر. يعني خاص تما الطبيبة اللي مشرفة اولا الطبيبة اللي مكلفة خاصها تكون واجدة وكتسنى وموجده ال matériel وكلشي، باش مجرد ما كتوصلها ديك العينة اللي صيفطوا لها، حيت ماشي عينه، حيدوا ليا المشكل كامل، يعني الولسيسه كامله. مجرد ما غتوصلها خاصها دير لها التحليل تما وتصل بالطبيبه اللي كدير ليا العملية وترد عليها تقول لها واش هذيك داكشي اللي جابوا لها، ديك الولسيسه، واش سرطان او لا لا. يعني كيديروا هما شي حويجات بيناتهم، كيتفقوا ما بيناتهم باش الطبيبة اللي كدير لك العملية كتعرف واش صافي غتجمع ديك البزوله او لا، خاصها تزيد تحيد شي حاجه. الا كان سرطان خاصها تزيد تحيد داك le contour، يعني داك الجناب اللي كانوا دايرين بهذيك الولسيسه خاصهم يزيدوا يتحيدوا. هادشي اللي درت، كنت يعني رصيت مع هذيك النهار ديال العمليه. بطبيعة الحال معايا خوتي الله يخليهم ليا، معايا امي وبا، المهم العائلة كاينين، الزوج بطبيعة الحال، كلهم كاينوا معايا، وليداتي. ما نكذبش عليكم راه دخلت العملية ما عنديش نهائيا ال moral، لدرجة ان في داك الصباح انا من النوع اللي ما كيطلعليش la tension نهائيا، ديما كيكون عندي tension 12 ما كنفوتهاش، الا ما هبط على اقل من 12 ما كيطلعش. في هذاك النهار الصباح لقاو عندي 14. جات السيدة اللي غادا توجدني العملية، فاش عبرات لي tension لقات 14، قالت لي مدام حاولي تكالمي شي شويه، راه الا طلعت اكثر من هكا راه غادي نحبسوا اليوم، ما غاديش ديري العمليه، يعني حاولي انك تكالمي شوية باش تقدري انك تدخلي العملية ديالك وانت مرتاحه، وان شاء الله يكون غير الخير. تيحاولوا يطلعوا لك النفسية ويطلعوا لك ال moral، ولكن هيهات باش ما نكذبوش نكونوا واضحين، كل واحد وطاقته في التحمل. كاين اللي كيقدر يصبر في هذه المواقف وكاين اللي ما كيقدرش يصبر. انا من النوع اللي ماشي ما كنصبرش كندير شي حاجه، وانما يعني كيسبقوني دموعي كيهبطوا قبل مني وعقلي ما كيبغيش يحبس ليا من التفكير. الحمد لله دخلت للعملية تقريبا مع شي 10 ديال الصباح كنظن ولا 9:30 ديال الصباح دخلت للعمليه. ما عرفت شنو وقع. المهم راكم عارفين غتدخل العملية، ها البنج هذا شنو وقع الله اعلم. كنفيق كنلقى راسي في ال chambre ديالي، كنفيق بالالم، الحريق هو اللي كيفيقك هو الاول. يلاه بديت كنفيق كنقلب واش باقي الثدي في بلاصتو ولا لا، واش تحيد ولا كاين.